السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بإذن الله سيكون الدرس الثاني من دورة برمجة موقع بواسطة الكود إغنيتر. سنقوم اليوم بعمل فورم تسجيل الدخول الخاص بالمدير إلى لوحة التحكم. أولا نذهب إلى ملفات المشروع الخاصة بنا، ندخل إلى مجلد الابليكيشن، بعدها الفيوز، بعدها مجلد الادمن. نأخذ هذا الملف السيتس الذي يحتوي على ملفات التنسيق الخاصة بلوحة التحكم. نأخذه كات، نذهب إلى المجلد الرئيسي، أي هنا نقوم بعمل ملف كتنظيم فقط. التسمية سمي كما شئت، لا ترتبط بالأسماء التي أسميها أنا. ثم ندخل مرة أخرى إلى هذه الملفات الخاصة بصفحات لوحة التحكم التي قمنا بتحميلها. سأقوم بحذفها. عندما أحتاج إلى صفحة سأقوم بأخذها نسخ إلى هنا دون الحاجة إلى الكم الهائل من الملفات هنا للتنظيم فقط. نذهب أيضا إلى هنا، سأقوم باستخراج ملفات لوحة التحكم. سأقوم باستعمال هذه الصفحة، أظن أنها هذه هي. نعم هذه هي. سأقوم باستعمال هذه الصفحة. نأخذ هذه الصفحة كوبي، نذهب إلى application views admin، نضع لصق. نعيد تسميتها، سمي كما شئت يعني لا ترتبط بالأسماء التي عندي. نقوم أيضا بتغيير extension من HTML إلى PHP. عفوا. ندخل هنا، سأقوم بتغيير extension من على Dreamweaver .php. الآن نذهب إلى الكنترولر الادمن. هنا سأقوم بإضافة function سأسميها login. هذه الفانكشن ستعرض لنا فورم تسجيل الدخول الخاص بالمدير. فانكشن ايضا الفانكشن سمي كما شئت يعني لا ترتبط ابدا بالاسماء التي عندي. سنجرب الان استدعاء آمن على الرابط، اسم الموقع /blog، بعدها اسم الكلاس، بعدها سندخل على اسم الفانكشن التي هي login. إذا كتبنا هنا في الرابط اسم فانكشن ليست موجودة هنا في هذا الكلاس سيعطينا خطأ. الآن سنقوم بعمل عفوا بعرض الصفحة التي قمنا باختيارها هنا. سنستخدم هذا الأمر الخاص بالكود إغنيتر this load view، ونعطيه اسم الصفحة log in بدون extension. أنا أنا وضعتها داخل مجلد الادمن هنا، سأعطيها الرابط أيضا admin/login. جرب الآن، سيعطينا الصفحة بدون تنسيق. سنرى طريقة حلها. نذهب إلى الصفحة هنا، مسار، سنعدل مسار ملفات CSS والجافا سكريبت. أين هي؟ هذه هي. هنا سنضع function. هذه الفانكشن ستعطينا رابط الموقع الذي قمنا بتحديده هنا في ملف الكونفيج التي هي البيز URL. هذه هي ستعطينا عفوا هذا الرابط. نذهب الآن إلى
log in echo البيز underscore URL. قم بالتجريب الآن. لماذا لا تظهر الصفحة؟ من الهيد من الملف. عفوا ليس هذا هو المسار الصحيح. أنا وضعت ملفات التنسيق عفوا داخل مجلد CSS بعدها assets هنا، لذلك سنقوم بإضافة بعد رابط الموقع هنا CSS slash. الآن سيعمل بإذن الله عادي. سنعدل أيضا ملفات الجافا سكريبت. سأقوم بعمل replace لها. هذه هي. قوم بعمل replace all. هنا أيضا لا ننسى إضافة CSS على المسار أيضا. CSS slash replace all. جيد. سنرى الآن طريقة التعامل مع الفورم. سنقوم باستقبال البيانات من الفورم هنا. هذه البيانات. الآن سنرى طريقة معالجة هذه البيانات باستعمال كلاس الانبوت الخاص بالكود إجنيتر. سنذهب إلى اليوزر جايد الخاص بإطار العمل الكود إجنيتر. سيكون مرفق مع ملفات المشروع إطار العمل عفوا. نفتح index.html هنا. ندخل على كلاس الانبوت، ويمكنك أن تقرأ أكثر عن طريقة استخدام هذا الكلاس في هذا الشرح هنا الذي يوفرها لنا الدوكيومنتيشن الخاص بالكود إجنيتر. نحن هنا سنقوم باستعمال ميثود البوست في الفورم الخاص بنا، لذلك سنقوم باستعمال هذا الأمر. أولا سنحدد الأكشن، مسار الأكشن الذي سيتم معالجة البيانات فيه. سنقوم بعمل فانكشن جديدة داخل كنترولر الادمن هنا. سنعمل المسار أولا base URL. بعدها هنا سيكون اسم الكلاس كلاس admin. بعدها هذه هي ستكون الفانكشن الجديدة التي سنقوم بعملها. التسمية سمي كما شئت. نذهب الآن إلى كنترولر الادمن هنا. نقوم بعمل فانكشن جديدة. نرجع إلى الفورم الخاص بنا هنا. سنعدل النيم والباسورد أيضا. التشيك بوكس أيضا. أما الآن سنقوم بعرض البيانات التي سنقوم بإرسالها من على الفورم هنا إلى الفانكشن الجديدة.
نذهب الآن إلى الشرح الخاص بالكود إغنيتر. نأخذ هذا الكود كوبي، نضع هنا بيست. سنقوم بعمل إيكو ليعرض لنا بيانات التي سنقوم بإرسالها من الفورم. هنا سيكون اليوزر نيم، هنا سيكون الباسورد. أما بالنسبة لخيار تحقق أو تذكرني، هنا سنقوم بعمل شرط بسيط. لخيار تذكرني مثلا ايكو يس، عفوا، ايكو نو. هنا سنضع if not empty. هنا سنضع أيضا break ليفصل لنا الكلمات. نقوم الآن بالتجريب، نعمل refresh. اسم المستخدم سيكون admin والباسورد admin ثم تذكرني. اسم المستخدم صحيح، كلمة المرور صحيحة، خيار تذكرني لا يعمل. سنتحقق من النيم هنا، النيم ليس check بل remember. نعيد تجريب الآن، admin تذكرني. جيد، الآن يعمل. إلى الآن مدة الدرس حوالي 12 دقيقة. سأترك لكم تعريب هذا الفورم. نكمل في الدرس القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.